اهلا وسهلا البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ونلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. شكرا لكم بزاف الاصدقاء ديالي على التشجيعات، على الناس اللي دخلوا جداد، مرحبا والف مرحبا. الناس القدام دائما مرحب بهم. شكرا على التشجيعات ديالكم، كيف قلت شكرا على اللايكات، على التعاون، على البارطاج اللي كيبارطاجيوني الاخوان اليوتيوبر. شكرا لكم بزاف على الوقفه ديالكم معايا. الله يخطيكم. المهم غادي ما نطولش عليكم، غادي ندخل في الموضوع. بغيت نجاوب الاخت اللي خرجت البارح في الفيديو اللي حطوه في القناه المعروفه. المهم بكل احترام، بكل ادب، بكل انا عارفيني ما كنسب ما هادي ما داك. المهم ما علينا. بغيت غنمشي معاك نقطه بنقطه، حيت انا يلاه شفت الفيديو ديالك. اول حاجه قلتي بان سميره باغا البوز وخرجت خرجت مشاكلها وخلات القنوات كيهضروا، خلات القنوات هما اللي كينتشوا زعما بهذا المعنى كيجروا. لا اختي العزيزه، ماشي سميره اللي خرجت المشكل. ما تحاولوش تطرقوا الشمس بالغربال. اللي خرج المشكل هما الطرف اللي انت كتدافعي عليه، اللي الاخ ديالو اللي كتدافعي عليه هو اللي خرج المشكل، وبقاو كيهضروا وانتي بقيتي كتهضري. ما خليتي فيها غير اللي نسيتي باش خرج راجلها دار لها فيديو وقال لها كنتسنى الرد ديالك. هذه النقطه. ثاني حاجه كتقولي بان السيد وصل كيشرب شي دواء، يقدر يدير شي حاجه في راسو، يقدر هادي السيد بانه من شهر 11 وهو كيتعالج. ماشي كيتعالج عند طبيب نفسي عادي بانه عنده اضطرابات نفسيه، لا غير. ماشي شي حاجه اللي غتوصلوا حتى لهذا الشيء. ما نبقاوش نكبروا شي مواضيع. تاني حاجه كتقولي بانهم كيسبوا الوالدين. ما كايناش شي قناه سبات الوالدين. باحترام كينتقدوهم، ولكن ما كيقولوش عقروشه. المهم قلتي بانك انتي ما ترضايش تخرجي مشاكلك. انتي اختي واش نسيتي شنو درتي في هاد السيده؟ نسيتي نهار خرج خوه وهضر على لا دي ان. اول وحده هضرتي عليه هي انتي، كتب البوست وانتيا خرجتي كتشرحي داك البوست. اول وحده درتي لا فيديو هي انتي، وانتي اللي هضرتي عليه، وانتي اللي بقيتي كتكرري في الهضره، وانتي اللي خرجتي كتهمي سميره، وانتي اللي خرجتي كتضربي فيها. يعني نكونوا واقعيين. ماشي الانسان يهضر واحد الهضره وفي الاخر يبغي يقول لك لا ماشي انا، يحيد داك اللباس يقول لك ماشي انا. لا اختي، ما تحملوش المسؤوليه القنوات اللي كتدافع على سميره. نتوما كطرف اللي خرجتوا هذا المشكل، اللي كبرتوه. انتي واللي مهم انا ما غاديش نقول لك ولي معاك ولا كتقولي عصابات ودايرين جروبات ودايرين هذا موضوع فقط. الى القنوات دايرين جروبات، واش حتى الجمعيات دايرين جروبات؟ واش حتى المحامي داير جروبات مع القنوات باش يدخل على الخط؟ واش حتى يوسف الزروالي كاين في الجروبات باش يدخل على الخط؟ لا اختي، هذا راه واحد الموضوع اللي تعراو فيه بزاف ديال الحوايج. وشكون اللي عرى هذا الشيء؟ شكون اللي عرى هذه الحقيقه؟ الاخ ديالو اللي عرى هذا الشيء، الاخ ديالو اللي طيحوا في هذه المكيده، الاخ ديالو اللي حفر ليه هذه الحفره. حيت لان كان المشكل بينها وبين راجلها، وهي مشات غضبانه شهرين وهي غضبانه، ما هضرات، ما تكلمات، ما قالت حتى شي حاجه. رغم ان الاخت ديالها كانت تعرضات للمشكل ومشات وهكاك ما خرجاتش تقول شنو كاين، بقات ساكته حتى خرج الاخ لوسها. غنقولوا بهذاك سميتو لوسها اللي خرج تيقول سبب الغياب راه كاين طلاق، كاين هادي. وبديتو نتوما كتهضروا كتهموها بزاف ديال الحوايج، كتهضروا ما خليتو ما قلتو فيها، او كبرتوا الموضوع. منين حط البوست ديال لا دي ان كيف قلت لك، انت اول وحده هضرتي عليه، وانت اول وحده درتي عليه، انت درتي عليه فيديو، وانت اول وحده كتعايري القنوات بالكلاب، وانت اول وحده سبيتي وقذفتي في كل شيء. فاختي ما تحاوليش تخبي الشمس بالغربال، اولا تقولي انا كنحشم كامراه مغربيه. انت كامراه مغربيه، هذيك سميره ماشي امراه مغربيه، ماشي امراه حره، ماشي حتى هي ماشي حتى هي بنت. غتبغي لهداك الدل، غتبغي لهديك العيشه.
الاقل كنتي غير محايده، كنتي غير محايده، نقولوا بصح بانك نتيا راكي كتدافعي على هاد الطرف، ولكن لا اختي، انت نزلتي على سميره نزله خايبه بكلام ساقط، بالطعن في الشرف، بالطعن في الاخلاق، ومازال كتزيديه كتاكدي اليوم بانك نتيا باغيه البوز. واخا هاد الراجل ما نعرف شنو يدير، اختي راه هاد الراجل راه كان ديما كيدير وصبرات للدل وتنازلات وبزاف ديال الحوايج. علاش نهار خرج هما كيهضروا خرجوا كتزيدوا كتشجعوه كتصفقوا ليه وحنا معاك وحنا هادي، ومنين خرجات السيده دافعات على راسها خرجوا كتضربوا فيها وخرجوا كتهضروا فيها هذاك الشيء كذوب، داك الشيء ما كاينش. ولكن للاسف داكشي عنده دلائل، عنده داكشي قاطع. منين وصلت القضيه كبرات ولات راي عام كبيره، دخلوا فيها جمعيات ملكيه، دخلوا فيها جمعيات، دخلوا فيها دخل فيها الاستاذ نوري، وليتو كتقولوا بان سميره اللي خرجت المشكل كان عليها تحل هي المشكل مع راجلها. لا اختي، راجلها اللي كان خصو يدير هذه الخطوه، هو اللي كان عارف شنو داير مع ديك السيده. ما كانش غادي يصيفطها 0 درهم، غادي يخويو لها الدار، غادي يعيش هذيك العيشه. فالله يعطيك الصحه اختي، الا كنتي واحد الامراه حره وامراه حقانيه، هضري غير بالحق وهضري في الواقع. كي كنقولوا ما كيعلم ما بين المراه وراجلها غير الله سبحانه وتعالى. ولكن هاد الامور اللي خرجوا للراي العام راهم واضحين، ومن حق اي واحد ينتقد ومن حق اي واحد يهدر، لان المشكل مازال تنقولها جا من عندهم، هما اللي خرجوا المشكل وانتم اللي كبرتوه. اول حاجه مازال تنقولها وكنقولها لك، خوه اللي خرج وخرجتي انت كتضربي في سميره، حط البوست وخرجتي كتضربي في سميره. ما كنتوش كتوقعوا بان الراي غادي القضيه غادي تولي راي عام. ما كنتوش راه العيالات الحرات والرجاله الحرار وهاد اليوتيوبرز اللي كتعيري فيهم هما اللي وصلوا قضيه ديال سميره، وبانوا سميرات هما، وبانوا بزاف ديال الخبايا، وبان الاحسان العمومي، وبان النصب، وبان بزاف ديال الحوايج اللي هادشي خصو يوقف، خصو يتحد. حيت ولينا كيف قلتي على اليوتيوب المغربي، بصح اليوتيوب المغربي ما بقاش كيشرف، حيت ولا عامر ما كنعممش. عندنا قنوات في المستوى تبارك الله كياخذوا مواضيع كيتناقشوا فيها، قنوات كبار اللي هما الاصدقاء عيساويه، بانوراما، مولات الماسك، يعني كيهضروا بواحد المصداقيه. المهم ما نساوش الاخوان كلهم، ما غاديش نقول واحد بواحد. ولكن اختي، فعلاش اختي ديك الساعه منين خرج الموضوع وخرج لوسها الاخ ديال الزوج ديالها كيضرب فيها وكيضرب في الشرف ديالو وكيضرب في الشرف ديال الوليدات، ما خرجتيش درتي فيديو وبكل احترام وبانك كتدافعي عليهم وكتحترمي السيده الكبيره؟ المهم انا ما نقدرش نذكر الاسامي. كتحترميها، كتحترمي الاب، كتحترمي الاخ، كتحترمي كل شيء. علاش ما خرجتيش درتي واحد لا فيديو بكل شفافيه وبكل احترام وبكل حقيقه، وتهضري في النقاط وتهضري في الصميم وتقولي لا؟ هضري معهم على الاقل في الخاص، لانك كتواصلي معهم. غنهضر في الخاص بان هادشي اللي كيديروه ماشي هو هذاك، بان البوستات اللي كيلوحوه كيخرج بلا فيديو كيبدا يسب ومازال كيزيد يطعن، بانه راه ماشي هو هذا. هما في الاول الاخ ديالو تحدى الراي العام، تحدى القانون، تحداو بزاف ديال الحوايج. ولكن هادشي راه ما فيهش الضحك، هادشي راه بصح، هادشي راه كبر. هي ما كتخرجش تبكي تقول لك انا ما عنديش، لا انا باغا نخدم على ولادي، ولا تقول لك عاونوني، ولا هي عارفه دايره قناه، عارفه قناتها كبيره، عارفه قناتها غادي تدخل ليها تبارك الله. يعني مجرد ما غيوصلها الكود ديال ادسنس غادي تدخل ليها تبارك الله. ما قالش المغاربه عافاكم خرجوا عاونوني، ولا عافاكم عطيوني، ولا لا. هي فقط خرجت بواحد لا فيديو دافعات على راسها، حيت راجلها قال لها كنتسنى الرد ديالك، كان كيتسنى الرد ديالها، فجاوباته بدلائل اللي قاطعه. فما نخلطوش الامور مع بعضياتها. ما خرجتش كتسعى. الله يثبتنا الشهاده. وحتى بالنسبه للدواء اللي قلتي كياخذ الدواء وكياخذ هادي، فما تنسايش راه نفس الطبيب دا عنده حتى سميره، هو قال له بان السيده الحمد لله بكامل قواها العقليه، لقاه حتى هو بكامل قواها العقليه، يعني ما عندوش شي حاجه، مجرد انه ما كاينعش هادي
شويه اضطرابات نفسيه راه عطاليه، يعني ماشي شي حاجه اللي غادي توصلوا ولا عنده مرض اكتئاب حاد ولا هادي ولا داك. فالله يعطيك الستر، ما تحاوليش تضخمي الامور عاوتاني ونشدوا نخرجوا من الموضوع وندخلوا في واحد الموضوع. أه لو فقط درتي واحد لا فيديو وقلتي فيه كل شيء، وكنتي قدمتي اعتذار كأنك امرأة حرة، وكأنك كتعتذري للطرف وغتبقاي مع هاد الطرف، راه ماشي بانك غتعتذري لهاد الطرف راكي صافي كي غادي نقولوا لك سمحي في الاخر، لا، ولكن كوني حقانيه مع نفسك وكوني حقانيه مع المتتبع، باش تقولي بانك انت شلحه وهذا الشيء ما كيعجبكش ما كبرتوش في الشوهه. فاختي الشوهه بدات من عندك، تقبلي رأيي بكل احترام، الشوهة بدات من عندك، انت من بدأ الشوهة، وانت اللي كبر هاد الشيء، وانت اللي ضربتي في الشرف وضربتي في الطعن وطعنتي السيدة. وما نساوش راكي اي موضوع، حتى في الموضوع ديال الاخت اسماء بيوتي كنتي كتدافعي عليها، وما تنساش راكي حتى الطرف الاخر كنتي كتنزلي عليه. دوك الناس الكبار اللي تقولي نحترموا الناس الكبار وانا هادي، راكي حتى دوك الناس كانوا كبار. يعني كوني شويه واقعيه مع راسك، كوني شويه واقعيه مع نفسك. ملي تبغي تقولي واحد الحاجه ما تنساش بان راه المتتبع كيتفرج فيك هنا وكيتفرج فيك هنا. يعني الله يعطيك السر، كيف كنقول لك ما تحاوليش تغطي الشمس بالغربال، او لا تقولي شي حاجه ما كايناش، او لا تبغي تقولي القنوات اللي داروا او لا سميره اللي دارت. فلا يا اختي، بل الطرف الاخر هو اللي حفر واحد الحفره وغرقها على راسه. اما الطرف الاخر فقط دفاع عن النفس. وسميره صبرات وبكات، ورب ما خيبهاش بان الله سبحانه وتعالى ديما الصبار كيكافيه. هذا نصر من عند الله سبحانه وتعالى، حيت ديك السيده تنازلت على حقها، تنازلت على كرامتها، تنازلت على الانوثه ديالها، تنازلت على بزاف ديال الحوايج باش تبقى في البيت ديال الزوجيه، باش تبقى جامعه الاولاد مع الاب ديالهم. ولكن للاسف ما لقاتش اللي غادي يعاونها في التنازلات. زادوا كيدلوها دل على دل، يعني ولات كتساوم صوري ولا سيري بحالك، راها مشات بحالها. راها اختي، راه هما اللي وصلوا لهذا الشيء، هما اللي داروا هذا الشيء. فكفانا مغالطات للمتتبع. راه الانسان تيكذب على الاموات، اما الاحياء فلا. راه ما يمكنش غادي نخرجوا نطرطقوا عينينا ونقولوا لا الطرف الاخر، لا نحلوا المشكل بيناتنا، لا هادي. ورغم ان هما داكشي اللي كانوا خصهم يديروه، كانوا يفكروا في هادشي قبل ما يوصلوا لهادشي اللي هو فيه. حيت كنقولوا الاخ ديالو خرج على خوه معنى الكلمه، شتت ليه العش. غادي يغرقوا حباسات، وهذاك الشيء كيبقى فيه القانون هو اللي سيحكم. اما بالنسبه جلسي القنوات كيحكموا عليه ب 20 عام هذه، هذاك مجرد ان منين كيتعطى الاستاذ النوري، منين قال الشكايات اللي كاينين، هل الحبس المده السجنيه اللي كتكون فيهم كذا وكذا، فقط تيكون مجرد عنوان. ما كاينش اللي يحكم عليه او اللي غيأدي عليه الحكم من غير القضاء النازه، هو اللي عنده الكلمة باسم جلالة الملك لا غير. فخوتي خواتاتي، هادو هما النقاط اللي بغيت نهضر عليهم وبغيت نوضح ليها شي حوايج. فشكرا لكم بزاف، كنتمنى تخليو لي التعاليق ديالكم واللايكات ديالكم، واللي دخل يفعل الجرس. وشكرا لكم بزاف، ومع السلامة في فيديو قادم بحول الله.